أعزائي المشاهدين والمتابعين لقناة محب القطط حول العالم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوع الفيديو اليوم كما سمعنا في المقدمة هو أسباب شخير القطط أثناء النوم. قد تصدر القطط أثناء نومها أصوات الشخير أو أصوات أخرى غير مألوفة قد تكون مثيرة للقلق عند مربي القطط ممن لا يملكون الخبرة الكافية لمعرفة السبب وراء هذا السلوك وطبيعته لدى القطط. ويمكن أن تصدر القطط خلال نومها صوت الشخير ملحوظ وبشكل متكرر، ولهذا الشخير عدة أسباب، منها 4 أسباب هامة. فما هي أسباب شخير القطط أثناء النوم؟ هذا ما سنعرفه في هذا الفيديو. ومن هذه الأسباب أولا ضيق الممرات الهوائية. يمكن أن تصدر القطط خلال نومها صوت شخير ملحوظ نتيجة لضيق الممرات الهوائية لديها وانسدادها، بحيث يسبب لها صعوبة في التنفس خلال ساعات نومها، وهي مشكلة تحتاج إلى التدخل لإعادة تنظيم النفس لدى القطط لتجنب أي مضاعفات تؤثر على حياتها. ثانيا أحلام القطط. قد تصدر عن القطط أصوات شخير أو خرخرة خلال ساعات نومها نتيجة لتفاعلها مع الأحلام وعالمها الخاص، وهو سلوك طبيعي يمكن ملاحظته وتكراره لدى جميع السلالات من القطط دون أن يكون وراء هذا سبب خطير أو مشكلة. ثالثا الإصابات المرضية. عند إصابة القطط بمشكلات مرضية تتعلق بالجهاز التنفسي وتؤثر على وظائفه، فإنها سوف تصدر صوت الشخير عند النوم، وقد يكون نتيجة لشعورها بالألم أو الإرهاق الشديد. رابعا وأخيرا زيادة الوزن. يمكن أن تؤثر زيادة الوزن وتراكم الدهون لدى القطط صعوبات في التنفس تظهر من خلال صوت الشخير أثناء النوم، وهي مشكلة تحتاج إلى نظام غذائي صحي ومتابعة بيطرية للتخلص منها، فهي تعتبر سبب أساسي ورئيسي في إصدار صوت الشخير أثناء النوم عند القطط. كده يكون انتهى موضوعنا النهاردة. أتمنى أنه ينال إعجاب حضراتكم. فضلا وتكرما الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد، ولو أعجبكم الفيديو اضغطوا لايك وتابعونا، لأن هناك العديد والعديد من الموضوعات الأخرى. شكرا، تحياتي لحضراتكم جميعا.